Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, on va expliquer le cours le plus long, c'est ordre et encadrement dans R. Voilà, le même cours que je fais en troisième année collège, mais il y a plusieurs informations, Zelda, tronc commun international, اللي خصكم تفهموها مزيان. إذا هذا الكور غنحاولوا نقسموه على لي بارتي باش ما يكونش طويل، ولا كان طويل طبعا راه ما تقدروش تسويو فيديوهات طوال على لو كور باش تفهموا مزيان وتمشيو دقه دقه. إذا بروميير بارتي غادي نشوفوا بعض الأشياء اللي هي كومان شوية مع التخوازيام اني كوليج نقدروا نعتبروها رابيل. إذا غادي نبداو وغادي نعطيو كل جملة اكزومبل باش تفهموا مزيان. إذا soit A et B, deux nombres réels. On a A inférieur ou égal. Inférieur ou égal. إلا ما كانش هاد تساوي غادي نقولوا inférieur strictement. إذا inférieur ou égal B signifie que A moins B appartient à R moins. Ou B moins A appartient à R plus. إذا علاش أنا كتبت هادو باش نستافدو من هاد الكتابة. نفترض par exemple on a 2 inférieur à 3 ou égal على في هاد الحالة inférieur strictement لا بين 2 معقولة توصل 3 واخا. إذا bien sûr on va voir que 2 moins 3 égale moins 1. Moins 1 c'est un nombre négatif, alors il appartient à R moins. R moins c'est-à-dire tous les nombres réels négatifs. R plus c'est-à-dire tous les nombres réels positifs. Ça y est. إذا A moins B appartient à R moins. إذا أغلبية لي زيبروف كيقول لك كومباري واحد دو نومبر. وي. إذا باش نقدروا حنا نديروا واحد لا كومباريزون أونتر دو نومبر il faut toujours c'est pas toujours mais la plupart du temps كنديروا لا ديفيرونس. ملي كنديروا لا ديفيرونس إذا كانت الريزلتا نيجاتيف c'est-à-dire que le premier nombre est inférieur à deuxième nombre ou bien deuxième إلا كان عندنا إلا قلبناهم بدينا بي موان أ وخرج لنا اف بلس يعني c'est-à-dire هاد الأولاني كبر من الثاني. إذا يعني إما كتخرج لنا 2 موان 3 إيكال موان زاد يعني كنشوفو السالب كنستنتجو أن الأولاني صغر من الثاني، ولا 3 موان 2 إيكال أ كنشوفو هذا بوزيتيف كنستنتجو أن الأولاني كبر من الثاني. غادي تقول لي أنا ما محتاج ندير لا ديفيرونس. طبعا أنا حيت ليكزومبل اللي عطيتك هنايا عطيتو افيك دي نومبر سامبل باش تفهم، ما بغيناش نعقدو المسائل من الدقة الأولى، مي بارفوا كيكونوا دي غاسين كيكونوا شي حاجات اللي ما كيقدروش يبان ليك بالدقة الأولى بالعين كنديرو ديفيرونس، وبيان غادي نشوفو دوطخ تكنيك اللي كتعاوننا باش نلقاو كومباريزون اونتر دو نومبر. إذا جوسكا لا جو كخوا سي بيان. إذا نمشيو دوزيام فراز. إذا هنايا هذا هي بعدا في الأول هي الدوني. دوزيام فراز A inférieur ou égal B équivalent à A plus C inférieur ou égal B plus C. إذا كيف ما كان سي بوزيتيف ولا نيجاتيف. عندي باغ اكزومبل نفترض أن راسين 5 supérieur à 2. Ça y est, supérieur à 2. يعني واخا نزيد جوج أعداد موجبة، واخا نزيد جوج أعداد موجبة ولا سالبة، لاحظوا واخا نزيد هنا باغ اكزومبل plus 3 plus 3 reste toujours racine 5 plus 3 supérieur à 2 plus 3. Ou bien, il a donné maintenant moins 4 reste toujours الأولاني كبر من الثاني. يعني كيف ما كان العدد بوزيتيف ولا نيجاتيف كنهضر هنا على لا سوم ديفيرونس، إذا ما كيتأثرش ليا الرمز ما كيتقلبش. إذا وهذه كتعاوني في عدة أشياء. باغ اكزومبل نقدروا نقولوا مثلا أنه بغينا نديرو كومباريزون باغ اكزومبل نقولوا مثلا 3 بلس راسين 5 باغ اكزومبل مع 3 بلس 2 راسين 2 مثلا. حيت قلنا مثال. إذا بويسك أنا عارف واش هاد الثلاثة متساويين مثلا نقدروا نقارنوا حنايا غير هذا وهذا واش مفهوم. في هاد الحالة إلا كان هذا كبر من هذا يعني واخا زدت هنا ولا ما يتأثرش، ولا كان هذا صغر من هذا زدت هنا ولا ما كيتأثرش واش مفهوم. إذا هادي فاش كتعاوني هاد التكنيك. نشوفو دابا تخوازيام A inférieur ou égal B équivalent A fois C inférieur à B fois C. Bien sûr هنا غادي ندير appartient à R étoile. إذا في هاد الحالة غادي نديرو هنايا او ايكال بويسك هنا درنا او ايكال في الأول. اشنو كيعني هاد الشيء؟ كيعني أنه في الضرب مثلا عندي أنا 7 supérieur à 2 واختاريت واحد العدد بوزيتيف اللي هو سي. طبعا بوغ توت سي ابارتيان ا ار بلس ايطوال. ار بلس سيتادير لي نومبر ريال بوزيتيف، ايطوال سيتادير ديفيرون
ا 0. اذا كيف ما كان الحال دائما كيبقى الرمز هو يعني مثلا اختاريت نضرب في 3 7 فوا 3 افيك 2 فوا 3 ما غيتاثرش ليا الرمز غيبقى هو 7 فوا 3 21 و 2 فوا 3 6. ولكن في النومبر نيجاتيف لا، واش مفهوم؟ لي نومبر نيجاتيف لا، الا ضربنا في عدد سالب وفي عدد سالب راه يتقلب الرمز. سيتادير الا درت انا مثلا 7 فوا موان 3 ودرت 2 فوا موان 3. إذا regardez bien 7 fois moins 3 c'est-à-dire moins 21 2 fois moins 3 égale moins 6. كنلاحظوا أن moins 21 و moins 6 يعني أنه في هذه الحالة moins 6 هو اللي كبير سيبيريور. إذا كنلاحظوا أن الرمز تقلب. إذا هذه القاعدة أنه كيبقاو محافظين على نفس الرمز سي جوست سي اي بوزيتيف. ولكن إذا كانت سي نيجاتيف طبعا كنديرو كونتخير، يعني الا كانت سوبيريور كتولي انفيريور ولا كانت انفيريور كتولي سوبيريور. صايي اذا جو كخوا كو فوز افي بيان كومبري هنايا. ندوزو دابا سويفون. اذا اون باس مانتونون سي ا انفيريور ا بي اي ا بريم انفيريور ا بي بريم. alors A plus A prime inférieur à B plus B prime. يعني خصنا هنا ما كتنجحش لينا هاد القضية حتى كيكونوا هادو عندهم نفس لي سيمبول. باغ اكزومبل عندي 7 انفيريور مثلا à 10 وعندي مثلا باغ اكزومبل 2 انفيريور à 8. إذا إلا جمعنا لا سوم 7 بلس 2 هي 9 10 بلس 8 هي 18 يعني الرمز كيبقى هو واش مفهوم. ولكن الا كانت وحده فيها انفيريور وحده فيها سيبيريور باغ اكزومبل لاحظوا لو انني عطيت هنايا 8 اكبر من 2 اذا في هذه الحاله ما نقدرش نستنتج شنو هي طريقه جمعت طرفا يقدر يبقى الرمز هو ويقدر يتقلب. اذا ما عارفينش حنا. اذا في هذه الحاله لابد انني هذه الرده بحال هذا الشكل عاد نقدر نستنتج ان 7 بلس 2 انفيرور ا 18 واش مفهوم. اذا كانوا الرموز مختلفه وكتجمع طرفا هذيك ما كتحقق ليا غير في ليغاليتي. يعني في ليغاليتي تقدر تجمع طرفا ولكن في ليكواسيون سيتادير الا كان عندي بحال هذا الشكل كتسمى متراجحه يعني انه ما يمكنليش نجمع الاطراف بعضياتها حتى يكون عندي نفس الرمز. صحيح. إذا pour tout x y de r plus يعني إذا كان x و y عددان موجبان de r plus et n appartiennent à n étoile c'est-à-dire n appartiennent les entiers naturels différents de 0 يعني يقدر يكون n 1 2 3 4 مليار غير ما يكونش كيساوي 0. Alors si x y équivalent si x pardon inférieur ou égal y alors x à la puissance n inférieur à y à la puissance n. يعني الا كتعطي اويغال كنديرو اويغال، الا كتعطي ستريكتوم من بلادي كندير ستريكتوم. نشرح لكم باش تفهموا واخا راه باينه بغيت نشير لواحد النقطه مهمه. الا كانت مثلا عندي 2 باغ اكزومبل انفيريور ا 3 واش مفهوم. اذا في هذه الحاله بالضروره 2 على بويسونس 2 انفيريور ا 3 على بويسونس 2 ولا كانت يعني 2 على بويسونس 4 انفيريور ا 3 على بويسونس 4. ولكن ما يمكنلياش انايا الا كان عندي العكس. الا كانت عندي مثلا اكس اس ان انفيريور ايغريك اس ان وبغيت نستنتج اكس و ايغريك ما نقدرش نستنتج بالضروره واش هما غيبقاو هما هكا ولا لا. علاش؟ نعطيكم مثال. الا عطيت مثلا باغ اكزومبل اذا لاحظونا باغ اكزومبل الا خدينا موان 4 على بويسونس 2 حنا عارفين ان موان 4 على بويسونس 2 باغ اكزومبل سيبيريور ا 2 على بويسونس 2. اذا 4 موان 4 على بويسونس 2 سي 16 2 على بويسونس 2 سي 4. ولكن ما يمكنلياش نقول الوغ اون ديدوي كو موان 4 سيبيريور ا 2 كاين واحد كونتراديكسيون. اذا ماشي هاد العلاقه غلط، هاد العلاقه صحيحه. ولكن الا كنت غادي من هاد الجهه يعني الا كنت غادي من اكس اكبر من y on déduit que x à la puissance n supérieur à y à la puissance n. ولكن إلا عندي x à la puissance n supérieur à y à la puissance n c'est pas toujours que x supérieur à y. واضح؟ إذا داكشي علاش هنايا في هاد العلاقة قلنا
انه ابارتينا ار بلس. ملي كنقولوا ار بلس نقدر ندوز من هنا لهنا ومن هنا لهنا. واش مفهوم؟ داكشي علاش حطينا ار بلس. يقول ما حطينا ار بلس غتكون هاد الطريق غير من هنا حتى لهنا صحيحه، ولكن الانفيرس باش ترجع ماشي صحيح. اذا في هذا المثال اعتبرت ان واحد نيجاتيف وواحد بوزيتيف. واش مفهوم؟ داكشي علاش كتبنا اكس يغريك دو ار بلس، ما كتبناش دو ار سالب. لا ميم شونج ايسي. لاحظوا هنا كتبنا سي اكس، يعني هنايا اونكادري اونتر 0 و يغريك. اشنو كيعني هذا الشيء؟ لاحظوا انا بلاص ما نكتب اكس و يغريك دو ار بلس كتبت اكس محصوره بين صفر و يغريك، سيتادير اكس سوبيريور ا 0 و يغريك سوبيريور ا 0، يعني اكس و يغريك بجوجهم اعداد موجبه، ولكن اكس انفيريور ا يغريك. الوغ راسين اكس انفيريور ا راسين يغريك سي فاسيل، سيتادير سي باغ اكزومبل عندي 2 انفيريور دو 6 ا 6 باردون، الوغ راسين 2 انفيريور ا راسين 6. كنحتفظوا بنفس الترتيب وبنفس الرمز. طبعا ما ننساوش ان اكس و يغريك خصهم يكونوا بوزيتيف، حيت الا كانوا نيجاتيف ما نقدرش ندير فوق منهم راسين. الوغ ميم شوج ايسي، الى عندنا نفس الشيء اكس و يغريك اكس انفيريور ا يغريك وبجوجهم طبعا سوبيريور ا 0. الوغ هنا كاين واحد الفونت ندير واحد على اكس. الوغ كيسكو فا ديدوير؟ الا درت انايا المقلوب ديالو كنقلبو الطرفين. الا عندي غنحافظ عليها بنفس الطريقه. الا عندي 2 و 6، الا درت لانفيرس واحد على 2 واحد على 6 كنلاحظوا ان دومي كبر من السدوس. واش مفهوم؟ اذا في هذه الحاله الرمز كيتقلب. او الا بغيت نحافظ انا على الرمز كما هو، واحد على 6 كنجيبها لهاد الجهه وواحد على 2 كنجيبها لهاد الجهه وكنحافظ على ميم سيني. ولكن الا بغيت نخلي انايا نفس الرمز اذا كنقلب الطرفين، باش الا بغيت نخلي الطرفين عفوا كما هما كنقلب الرمز، يعني كيف ما كان بحال حيت كاين اللي كيمشي يحط في القسم كيقول واش خصنا نقلبوهم، واش الرمز ما تقلبش. اذا هنا لاحظوا ملي جبت هذا، ملي خليت هذا في بلاصتو وهذا في بلاصتو اضطريت نقلب الرمز حيت داكشي جا متناقض. ملي بغيت نخلي الرمز كما هو الوغ قلبت الطرفين، يعني في نهايه المطاف راه بحال هادشي راه سي سامبل. واش مفهوم؟ تري بيان. اذا نمشيو دابا القاعده. الا كانت عندي ا اصغر من بي الوغ ك سوبيريور ا 0، هذه باينه. الا عندي واحد العدد صغر من واحد العدد، باغ اكزومبل عندي 3 انفيريور ا 5 وبغيت نضرب انا في واحد العدد مثلا 8، واش مفهوم؟ الوغ بيان سور 8 فوا 3، اذا هنايا انفيريور ا 5 ا 8 فوا 5، واش مفهوم؟ بيان سور هنايا الوغ سي ا انفيريور ا بي اي خصو يكون بوزيتيف. الا عندي واحد الطرفين مثلا عارف ان هذا صغر من هذا وعندي واحد العدد بوزيتيف، يمكن نضرب هذا الطرف وهذا الطرف، ما كتاثرش ليا القضيه. راه هذه القاعده كتشبه شويه ا سي بي سي، هنا خدمنا بكا زعما لا كويفيسيون. وبيان سور هنا العكس، الا كان نيجاتيف كيتقلب الرمز. شرحنا هذا الشيء. الا عندنا 3 انفيريور ا 5 بغينا نديرو موان 8، اذا غادي تجي لينا 5 فوا موان 8 و 3 فوا موان 8. حنا عارفين ان هذا كيعطي موان 24، 5 فوا موان 8 كتعطي موان 40. الوغ كيسكون فا ديدوير كوم موان 24، اذا هنا سوبيريور ا موان 40. اذا ملي كنضربو في عدد سالب كيتقلبوا الطرفين. اي انفان واحد القاعده مهمه طبعا كتصلح غير الا كانت عندي الاعداد موجبه. الا عندي باغ اكزومبل 2 ا لانفيريور، طبعا 2 ا لانفيريور 3 ا انفيريور ا 3 باردون، وعندي 5 انفيريور ا 8، عندي الحق نضرب طرفين، يعني 2 فوا 5 10، 8 فوا 3 24. ولكن هذه الا عندي كلشي هاد الاطراف موجبين، الا غير عندي واحد سالب ما نقدرش مازال نطبق هاد القاعده هادي. واش مفهوم؟ اذا هادو غتقول لي هادشي بزاف الا راه عقل عليه، غالبا هادو هو ميم فراز اللي كنسمع عنها دائما، ولكن هادشي راه باين. يعني نقدروا كاع نقولوا كيفاش لك شي قاعده تقدر تعطيه بمثال عدد بسيط وكتلقى القاعده تحققت. مثلا نفترض وصلتي حتى لهنا وقلتي واه ما عقلتوش غادي تقلب الرمز ولا ما تقلبش الرمز، ما حفظتوش، كتمشي للوسخ بغويون تو سامبلو كتقول لها انفيريور 3 وكتختار شي عدد سالب في عقلك موان 6، كتقول موان 6 فوا 2 موان 12، موان 6 فوا 3 موان 18. اذا اون فوا كو موان 12 سوبيريور ا موان 18. الوغ صافي الا كنضرب في عدد سالب كيتقلب الرمز. واضح؟ اذا نتمنى انكم فهمتوا هذه الفقره مزيان. ندوزو الباراغراف اللي موراها اللي كتهضر على distance ou l'amplitude.
Maintenant, on va passer à l'encadrement dans R. اللي كنقولوا ليه التأطير. إذا في هذه القواعد كلشي غادي نعتبروا إكس إكغيك أ بي سي دي دي نومبر غيير. مزيان. إذا لا غولاسيون إكس لاحظوا هنايا كاينة encadré entre A et B est appelé encadrement de X d'amplitude B moins A. C'est-à-dire, أنا عندي X par exemple est encadré لاحظوا مثلا par exemple entre 2 et 4. وشوفوا اش كنفهموا ملي كنرسموا واحد الروبير كنرسموا باغ اكزومبل 0 1 2 3 4 5 6 وشوفوا عندي 2 حتى ل 4. اذا هنايا يقدر اكس تكون في اي بلاصه في هنا، تقدر تكون هنا. اذا في نهايه المطاف هي مجموعه ولا واحد الحاجه ما عرفناش، واحد العدد اللي كيكون محصور بين 2 و 4. وطبعا 2 كاينه انفيغو ايكال يعني حتى 2 و4 داخله في الحساب. واش مفهوم؟ اذا لاحظوا 4 ناقص 2 كتسمى امبليتود، سيتادير الا عطاكم هما لونكادرومون قال لك ديتيرميني لامبليتود تو سامبلومون كدير هاد الطرف اللي كاين هاد الجهه ناقص هاد الطرف اللي كاين في هاد الجهه كيتسمى امبليتود. ou bien longueur الا بغينا نحددو longueur ولا distance كنشدو العدد اللي كاين هنا ناقص هذا العدد، وديما كيكون موجب حيت العدد اللي كيكون هنا دائما كيكون اكبر من العدد اللي قبل منه، وبالتالي الديفيرونس ديما كيكون عندي بوزيتيف. تري بيان. لاحظوا الا قلت مثلا عندي اكس محصوره بين 2 و 4 وعندي اكس محصوره باغ اكزومبل ما بين 1 و 3. واش مفهوم؟ لاحظوا اذا نقولوا هنا ما بين 1 و 4 ونقولوا هنا ما بين 2 و 3. واش مفهوم؟ الا انتبهنا في الاول عندي اكس يقدر نديرو 0 1 2 3 4 سيتادير ان اكس تقدر تكون في واحد البلاصه ما بين هنا حتى لهنا. جيت من بعد درت دي كالكيل دوخ كالكيل لقيت ان اكس يقدر تكون محصوره بين 2 و 3. يعني لاحظوا اشنو درنا هنا، يعني انني لومبليتود اللي كاين عندي في الاول كبر من لومبليتود 4 موان 1 سي 3 3 موان 2 سي 1. اذا اشنو غنقولوا هاد لونكادرومون اي بلي فيني هو اللي اكثر دقه. يعني مثلا نفترض جيت قلت لك انا ساكن في المغرب وجا شي واحد حدد لك اكثر قال لك لا انا ساكن في اكادير. طبعا شكون هو اللي اكثر دقه؟ اكادير، حيت اكادير دابا عطاونا البلايص فيها ماشي بحال المغرب. انا من طنجه طرقويره كيتقلب على هاد فلان هذا. وعاوتاني الا جا شي واحد قال لك ساكن في المنطقه في الحي اكس راه عاوتاني صغرنا لومبليتود، صغرنا المجال ديال التقلاب، ولا كتعطيني رقم الدار وهكذا حتى كنلقاو بالضبط فين كاين انت. واش مفهوم؟ اذا وقت ما كان داك لومبليتود يعني المجال ديال البحث ديالنا صغير وقت ما التأطير كيكون دقيق. نتمنى انكم وصلتكم الفكره. دابا لاحظوا كتبوا بي موان ا الى لونغور دو لانترفال ا بي. لاحظوا غادي نشرحوا هادشي واخا هو راه عاوتاني غادي نشوفوا في الفالور ابسولي، ولكن ما فيها باس تفهموا. لاحظوا غنعطي مثلا امثله. غادي نعطي مثلا ان اكس محصوره بين 2 و 4. واش مفهوم؟ اذا لاحظوا ملي كنرسم انا الروبير كنرسم 0 1 2 3 4. واش مفهوم؟ عندي من 2 حتى ل 4 عندي او ايكال يعني حتى 2 حتى اكس يقدر يساوي 2 كندير هكا. عندي 4 يعني لاحظوا يعني في هذا المجال يعني انه من 2 حتى ل 4 يقدر يكون اكس ويقدر يكون اكس يساوي 4. داكشي علاش دخلته مع هاد البلاصه الاولى و2 يقدر يساوي 4 دخلت في هاد البلاصه. وبالتالي هاد لانترفال 2 4 نقدر نرمز ليه بهذا الشكل 2 4. واش مفهوم؟ اذا الا كتبت هنا مثلا اكس ابارتيان دو 4 سيتادير اكس اي اونكادري اونتر 2 و 4. الا جاب الله مثلا درت اكس ودرت بحال هكا ودرت هنا او ايكال وفي هاد الجهه ما درتش او ايكال، لا ميم شوز كنرسم عاوتاني ها 2 ها 4 المهم ها 0 ها 1 اكسيتيرا ها 3. واش مفهوم؟ من 2 حتى ل 4 كنلولو ها هو من 2 حتى ل 4. واش 2 داخل في الحساب؟ لا دي با انكلي. الوغ ما غاديش نديرو معقوفه جهه البلاصه الاولى، غادي نديرها هكا يعني مستثنيه. واش 4 داخله معاه داخله حيت كاينه ويكال، اذا غادي ندورها لهاد الجهه داخله عند الجهه الاولى. الوغ الرمز ديال هادي في هاد الحاله غادي نقولوا اكس غادي نديرو كي بحال هكا 2 مستثنيه و4 مغلوقه.
واضح. إلا جاب الله عاوتاني درت بحال هكا 2 et 4 وما درتش او ايكال او ايكال ميم شوز كنديرو هنا 0 1 2 3 4 5. إذا عندي من 2 حتى 4 ها هو من 2 حتى 4. إذا أشنو كندير؟ الأول من 2 حتى 4 ها هو عندي ستريكتومون يعني جوج ما داخلاش في الحساب هادي ندفعها يعني حيد عليا جوج ما داخلاش حيد عليها ضربها حتى هي راه ما داخلاش وبالتالي الرمز ديال هادي في هاد الحالة هادي نقولو إكس أبارتيان انترفال كيتسمى انترفال اوفير يعني هنايا اوفير في 2 فيرمي دون 4 هنا اوفير في 2 و اوفير دون 4. اذا نتمنى انكم فهمتونا وبالتالي بي موان ا هو لا لونغور طول ديال داك المجال يعني الطرف الاخير ناقص الطرف الاولاني. دابا غادي نشوفو كيلكو رولاسيون ou bien quelques techniques de l'encadrement. إذا هنا لدينا سي إكس نلاحظو هنايا entre A et B et Y entre C et D. Alors X plus Y et A plus C B plus D يعني كنحافظو بنفس الترتيب. أنا عندي X محصورة بين 2 et 4 و Y عندي طبعا غادي ندير أو إيكال أو إيكال عندي هنا 6 و 2 و 1. واش مفهوم؟ إذا كيفاش غادي ندير في هذه الحالة؟ إلا بغيت نونكادغي إكس بلس إيكغيك غادي ندير 2 بلس 1 3 4 بلس 6 10 تو سامبلومون واخا يكونوا بوزيتيف ولا يكونوا نيجاتيف. إذا كنجمع هاد الطرف مع الطرف هاد الطرف مع الطرف مي هادشي تكون عاقلين عليه. ولكن إلا بغيت نونكادري إكس موان إيكغيك ماشي غادي ندير هذا ناقص هذا هذا ناقص هذا هذا ناقص هذه لا il faut encadrer tout d'abord moins y il faut لاحظوا il faut encadrer moins y وكنقولوا on a y لاحظوا encadrer entre 1 et 6 alors moins y كنقربوا هادشي راه شفناه في التروازيام اني كوليج. دابا ملي ولات عندي موان إيكغيك محصورة بين ناقص 6 و 1 اش كندير؟ كنقولو إبويسك أون إكس محصورة بين 2 و 4 ألور إكس بلس موان إيكغيك وكنديرو لا صوم 2 بلس موان 6 موان 4 4 بلس موان 1 موان 3 alors x moins y moins 4 moins 3. إذا هنا كنقولوا أن x moins y ناقص 4 ناقص 3. ولكن أنا بلاص ما ندوز في هذا الشيء كلشي اللي كنا كندوزو فيه في تخوازيام اني كوليج يمكن لي ندير واحد القضية. إلا بغيت أنا نونكادري x moins y أنا كنشوف y حداه سين موان هو اللي غيكون نيجاتيف. إذا شنو غادي ندير؟ غادي ندير جوج غنحط جوج ناقص هذا العدد اللي هنا ناقص 6 4 موان زان وديريكت كتخرج لي اكس ناقص إيكغيك اونتخ موان 4 و موان 3. لاحظوا شنو درت هكا. إذا هذه هي خاصية بسيطة كتجيني سريعة. لاحظوا إلا بغيت أونكادغي إكس موان إيكغيك كندير أ موان دي بي موان سي في الجهة الأخرى. ولكن إلا ما تعطاتكمش هذه في القسم جو كخوا سي با فالابل دو لوتيليزي ولكن تقدروا تعاونكم باش تفيريفيو بها حيت إلا ما خرجتهاش في القسم ألوغ il faut démontrer tout d'abord après تكتبها بالطريقة كيفاش لقيناها قبيلة. ولكن هي طريقة جميلة باش تأكد واش داكشي اللي درتيه بالديتاي واش صحيح ولا لا. إذا دابا عندنا اونكادرون إكس إيكغيك. إلا بدينا نكادريو إكس إيكغيك جداد إذا إلا هنا درت صفر صفر سيتادير أ و بي و سي و دي خصهم يكونوا بوزيتيف. إلا عندي مثلا إكس 2 3 إيكغيك 4 8 alors x y tout simplement 4 fois 2 8 8 fois 3 24. إذا هذه سهلة. ولكن غادي نشوفوا لي تكنيك اخرين. الا كانت عندي وحده نيجاتيف مثلا ها هي نيجاتيف وي qu'est-ce qu'il faut faire maintenant tout simplement il faut encadrer moins y. اذا il faut حيت انا القاعده صحيحه غير اذا كان كلشي هنا موجب. الا كانت شي حاجه سالبه ما نقدرش نطبقها. alors il faut encadrer moins y donc moins y لاحظوا موان 8 في موان زان 8 كتجي. اذا هنايا
وي، إذا المثال كان غير ندير هكا إكغيك موان 8 موان 4. هذا العدد الصغير كيكون هنا والعدد الكبير هنا، باردون. إذا ندير المثال خديتو بانان وخديتو بارتجالية وما انتبهتش. إذا موان 8 خصها تكون هنا وموان 4 تكون هنا. ألوغ الفو اونكادغي موان إكغيك. إذا موان إكغيك حنا عارفين انه الا بغينا اونكادرو موان إكغيك كنقلبو الطرفين وكنضربو في موان زان. موان 4 فوا موان زان 4. إذا موان 8 فوا موان زان 8 وكتجيني بهذا الشكل. عاد كندير إكس اللي هي أصلا عندي معطية 2 3 ما عنديش فيها مشكل. كندير برودوي موان إكس إكغيك 4 فوا 2 8 فوا 3 24. ثم كنتخلص من هاد السين موان كتولي لي إكس إكغيك صورة بين موان 24 و 8 واش مفهوم موان 8. إذا كنضربو في موان زان وهذا كيكون كنحصل على هاد التقطير. هذه لحد الآن سهلة. ها فين كاينة الخدمة. لاحظوا تبعوا معايا مزيان في هذه. ها فين كاينة الخدمة. إذا سيبوزون عندي إكس محصورة بين 2 و 3 وباغ إكزومبل إكغيك محصورة بين موان زان و 4. هنا كاين مشكلة. عندي إكغيك محصورة بين عدد سالب وعدد موجب. إلا مشيت أونكادريت موان إكغيك لا بد وحدة كتبقى فيها موان زان واخا نعيا ما ندير. إذا في هاد الحالة اش غادي ندير؟ لاحظوا عندي هاد لانترفال ها هو البغويو ديالها كاينة موان زان 0 1 2 3 4. ألور غادي نقسمها لجوج مجالات. هادي دابا اش غادي تعطيني؟ غادي تعطيني إكغيك غنقسمها للمجال الموجب والمجال السالب. يعني غادي تكون عندي إكغيك محصورة بالناقص 1 حتى ل0 و إكغيك محصورة ما بين 0 حتى ل 4. واش مفهوم؟ طبعا هنا يمكن لينا نديرو وحده فيهم ستريكتومون ماشي مشكل زعما حيت 0 ولا كانت هنا ما تكونش هنا ولا كانت هنا ما تكونش هنا. اشنو درت دابا؟ كان عندي واحد المجال طويل فيه لي نومبر نيجاتيف فيه لي نومبر بوزيتيف. انا ديفيزيتو باش نعزل واحد البلاصه اللي سالبه عارف انا هو الصفر نوتر نقدر ندير في الموجب ولا السالب ويكون عندي هنايا موجب. اذا في هذه الحاله ملي قسمتو غادي نخدم اكس مع هذه وغادي نخدم اكس مع هذه. لاحظوا الوغ اكس غادي تكون عندي هنايا 2 3 وطبعا في هذه الحاله غنخدم مع هذه غادي تكون عندي اكس طبعا ما غاديش تمسها 2 3. اذا هنا تو سامبلومون ساهل. ها اونكادري اكس ايكغيك ها هي 2 فوا 0 0 4 فوا 3 12 سي فاسيل. ولكن هنايا خصني هو الاول نتخلص من هاد الموال. اذا الفو اونكادري موال ايكغيك غادي تولي عندي 0 1 ثم اكس غادي كتبقى توجور 2 3. واش مفهوم؟ كنخدم عليها دونك اكس ايكغيك 0 فوا 2 0. هنا ما ننساوش كاينه موال نحط موال 1 فوا 3 3 باش نتخلص من هاد موال. الوغ اكس ايكغيك موان 3 0 موان 0 سي 0. الوغ لاحظوا عندي في الاخر حصلت على جوج تقطيرات. تقطير ان اكس ايكغيك محصوره بين 0 وناقص 3 وعندي تقطير اخر ديال اكس ايكغيك محصور بين 0 و 12. لابد حيت في هذه الحاله في التقسيم ما بين عدد موجب وسالب لابد نقسمهم على جوج. اذا غنمشي للوساخ ونحلل مع راسي. ها هو الوساخ عندي اكس محصوره اكس ايكغيك محصوره بين ناقص 3 و 0. ها ناقص 3 ها 0 يعني هاد البلاصه هادي. وعندي اكس ايكغيك محصوره بين 0 و 12. اذا غتكون ما بين 0 حتى 12. اش كنستنتجوا من هاد جوج تقطيرات؟ كنستنتجوا ان اكس ايكغيك محصوره من ناقص 3 حتى 12. الوغ اون ديدوي كو اكس ايكغيك اي اونكادري اونتر موان 3 حتى ل 12. وهاد النوع ديال التقطيرات كيتعطوا في لي زيبروف بزاف ولكن قلال فاش كيتشافوا في السيريات. انت كتجي كتحفظ كتعرف اما يكونوا بجوجهم سالبين اما يكونوا بجوجهم موجبين. ولكن هذا هو الجديد في التروازيام في ترون كومان على تروازيام اني كوليج انه يقدر يعطيك واحد نيجاتيف وواحد بوزيتيف وخاصك تقسمهم بجوج مجالات وتخدم كل تقطير بوحدو عاد كيبان لك التقطير الكلي. واضح؟ اذا نتمنى انكم فهمتوا هذا التقطير اللي شرحناه الان. داكور. اذا هنايا لا ميم شوز ايسي الا كان اونكادري ولا كنقربوا الطرفين سي فاسيل. هنايا عندك اكس
محصوره باغ اكزومبل ما بين 3 و 5 بغيت ندير اونكادرومون دو 1 سور اكس الوغ غادي نقلبوا الطرفين 1 سور 5 1 سور 3 كتجي ناقصه حيت كاين اللي كيدير هذه القضيه هذه مثلا كيخلي اكس بلاصتو 1 على 5 كيخليها هكا 1 على 3 كيخليها هكا وكيدير هادو ولكن حنا في لونكادرومون ما مولفينش نخدموا بهذا الرمز بهذا الشكل هذا واش مفهوم لذلك كنضطروا نقلبوا الطرفين بلاص ما نقلبوا الرموز في لونكادرومون طبعا ما بين لي تكنيك عاوتاني اللي خاصكم تنتبهوا ليها هو انه الى عندك اكس encadré par exemple entre 2 et 3 ou y encadré entre 4 et 8 وبغيت ندير انا encadrement de x y il faut tout d'abord اشنو il faut tout d'abord encadrer 1 sur y يعني هذه كتحولها بهذا الشكل واش مفهوم il faut tout d'abord encadrer 1 sur y يعني encadré entre 1 sur 8 et 1 sur 4 واضح ثم x راه معطيه لينا اصلا اللي هي 2 و3 وكنديروا البرودوي الوغ x فوا 1 sur y كيعطيك 2 sur 8 اللي هي 1 sur 4 و 3 sur 4 اذا هنا خصكم تنتبهوا انه في القسمه ماشي كنقسم هذا على هذا يعني 2 على 4 3 على 8 وصافي لا الفو هاد الديفيزيون ترانسفورمي على شكل برودوي او اونكادري 1 sur y ونتبع عاوتاني واش 1 sur y ياك ما طلع ليا اونكادري بين عددين سالبين حيت الا اونكادرا ليا بين عددين سالبين خصني عاوتاني ندخل عليه موان باش يولي اونكادري اوتر دو نومبر بوزيتيف ونطبقوا عليه داكشي اللي شفنا في البرودوي وراه صحيت شي تمارين راه غادي تستافدوا منه اذا هذا كل شيء بالنسبه للونكادرومون ان شاء الله غادي نشوفوا في البارتي الاخرى الفالور ابسولي ولي زيكواسيون لي زينيكواسيون لي اوسي لو طابلو دو سين دمتم اوفياء السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.